اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هكمل معاكم سلسله فيديوهات حاجات مهمه تعرفوها قبل ما تعملوا شنط الكنفا البلاستيك. قبل كده في اول فيديو عملته اتكلمت عن مقاسات البلاستيك وانواعه كلها. النهارده هيكون معايا نوعين جداد من البلاستيك، اول مره استعملهم واول مره اجربهم، وهشتغل فيهم معاكم في فيديوهات بعد كده. النوع البلاستيك الأول ده نوع من البلاستيك بيتباع بالمتر، بتشتري متر أو 2 أو نص متر حسب ما انت عايزة. البلاستيك دوت عرضه بيكون 105 سنتيمتر. نوعه مرن، ممكن يتحمل معايا موديلات مختلفة من الشنط. المربعات بتكون مقاس 3 مليمتر. جربت أدخل فيه أكتر من خيط، لقيته إن هو بيتحمل ونوعه كويس. وان شاء الله لما اعمل اول شنطة معاكم بالبلاستيك دوت هتشوفوا ازاي بيتقص وازاي بشتغل عليه. الشبك دوت في نوع تاني من الشبك انا كنت بتلخبط معاه، الشبك الخاص بالسجاد، ومهم جدا انكم تعرفوا الفرق بين الاتنين. شبك السجاد بيكون بالشكل دوت، بيكون مرن جدا، المربعات بتاعته بتكون كبيرة. ده مش مخصص للشنط، بس مهم انكم تعرفوا الفرق بين الاتنين. ده ممكن تطبقيه وتتنيه، ده مخصص للسجاد. النوع التاني من البلاستيك النوع دوت الشبك المقصوص. هتفتكروا ان هو الشبك العادي اللي انا بستعمله كل مرة هو نفس الشبك، ولكن هيكون طول البلاستيك 50 سنتيمتر والعرض بالجوانب 53 سنتيمتر، وده هيكون اكبر بلاستيك. هجربه ان شاء الله معاكم، وهيكون فيه شغل كتير قوي لان هو بلاستيك كبير. عرض البلاستيك من الجزء دوت هيكون حوالي 25 سنتيمتر، وده هيكون شكل البلاستيك لما يتقفل، هيكون بالشكل دوت، مقاس كبير. وهيكون ارتفاع الشنطة 18 سنتيمتر، ممكن يزيد شوية بعد ما أخلص الغرز. حاجة مهمة جدا، مهمة انك تعرفيها قبل ما تركبي البطانة، هي قفل الخيط بشكل كويس وبشكل ناعم. لازم يكون طرف الخيط وانا بقفله انعم طرف الخيط. اتأكد كويس ان مفيش حاجة بتشوك، مفيش حاجة بتعور، لان ممكن طرف الخيط يكون عامل زي الابرة ويقطع البطانة كمان ويشوك، وكأن في شوكة جوه البطانة. طيب الحاجة التانية المهمة، لازم قبل ما اركب البطانة اتأكد وراجع كويس جدا الغرز، هل الغرز كاملة ولا ناقصة. مثلا الشنطة ديت حصل معايا ان بعد ما قفلت الشنطة وبعد ما ركبت البطانة لقيت ان كان في غرزة ناقصة. احيانا مش بنشوف العيوب، احيانا ما بنقدرش نشوفها بسبب ان احنا عندنا حاجة اسمها النقطة العامية، بنبقى فاكرين ان احنا عملنا كل حاجة صح بس في لسه عيب احنا مش شايفينه. محتاجين ناخد رأي حد علشان يقول لنا ايه العيب اللي احنا مش شايفينه. انا لاحظت العيب الموجود في الشنطة من صور الموبايل مش من الحقيقة، وانا بتفرج عليها وانا بشتغل ما لاحظتش العيب دوت ابدا وصلحته. كان صعب جدا انك تكملي غرزة بعد ما تقفلي الشنطة وتقفلي البطانة، ولو كانت الغرزة دي في مكان تاني جوه الشنطة احتمال كنت ارمي الشنطة من الشباك. فمهم جدا اننا نراجع الغرز، نراجع الخيط، في خيط ناقص، في اي مشكلة قبل ما اركب البطانة وقبل ما احط البطانة. لازم اجرب ملمس البطانة، ملمس البلاستيك، هل في اي حاجة بتشوك، هل في كلكعة خيط، في اي مشكلة موجودة احلها قبل ما اخيط البطانة، لان بعد كده خلاص هربط الشنطة ومفيش تراجع بقى، مش هينفع ان انا ارجع او افك الشنطة تاني بعد ما اخيطها. فكري دايما في رأي اللي هياخد الشنطة، اللي هيستعملها هيبص لها ازاي، هيشوف العيوب ازاي. قدر الامكان احنا يعني احتمال طبعا اننا ممكن نغلط، بس قدر الامكان براجع وبتأكد وبسأل حد بثق فيه
يشوف اي حاجة محتاجة تتصلح او اي عيب انا مش ملاحظاه، ممكن حد يساعدني يشوف معايا، يراجع معايا كمان الشنطة قبل ما اركب البطانة. بكده انا اكون انتهيت من فيديو النهاردة. وفي حاجات بتكون افكار في الفيديوهات بتكون على اساس تعليقات جت واسئلة منكم، فياريت لو في حد عنده سؤال او اي مشكلة حصلت معاه وحب ان هو يسألني او يبعتلي على انستجرام صورة شغله ويوريني هل في حاجة محتاجة تتصلح أو ياخد رأيي، أهلا وسهلا بيه في أي وقت. وشكرا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.